الله ليهنيك ومن هذا الكلام. واني ولا درت لها بال وعفتها تحكي براحتها، لان اهلي عرفوا شنو وعمي عرف شنو السالفة. ورحت اكمل دراستي لان اني احب المدرسة واريد اكمل واطلع ان شاء الله دكتور. بالامتحانات مال اخير السنة كان قبل يومين عندي امتحان وزاري بمادة العلوم، ولازم اقرا وادرس زين حتى اروح اجاوب. لازم يقرا زين يجاوب بامتحانه جواب الصحيح. رحت ادور على الكتاب مالتي مالت العلوم ما لقيته، قلبت عليه البيت كليته، اسال باختي، اختي تقول لها ما ادري بيه، شوفي انت وين شامرته. وهذا الحكي احنا من نتحاكى بس على قد هذا الكتاب سالتها عليه. انا ظليت ادور عليه وابكي الى ان ابويا راح دبر لي الكتاب واجا. ورا ما كملت الامتحان لقيت كتابي موجود بجنطتي، يعني اختي كانت ضامته في سبيل انه انا ارسب وتتدمر حياتي. المهم كملت امتحاناتي على حسب الاصول والحمد لله واشكر طلعت ناجحة. اما